السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي الطالب، اقرأ معي السؤال التالي: قطع البيت التالي واذكر بحره ورويه وقافيته. تعلم العلم واعمل يا أخي به، فالعلم زين لمن بالعلم قد عمل. الشطر الأول كتابة عروضية. تعلم العلم واعمل يا أخي به، مفاعل علم وفاعل، مل يا أخي مستفعل، يا به فاعل. فالعلم زين لمن بالعلم قد عمل. فالعلم زي مستفعل، لمن فاعل، بالعلم قد مستفعل، عمل فاعل. نظم هذا البيت على وزن البحر البسيط. الرواي اللام المفتوحة، قافية قد عمل، متحرك ساكن، متحرك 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 ساكن.